أم العروسة جات زفوها، رشوا بالورد والكالي. أم العروسة جات زفوها، فقط وحصريا رشوا بالورد والكالي. قمر العرايس صفوا اليوم عبد الله وحيوها. للطلبة والاستفسار يرجى التواصل على لها والله نور الفرح زادي، لها والله نور الفرح زادي. أم العروسة جات زفوها، رشوا بالورد والكالي. 555 316 739. أم العروسة جات زفوها، رشوها بالورد والكاذي. صفوا اليوم عبد الله وحيوها، لها والله نور الفرح زادي. أم العروسة جات زفوها، رشوها بالورد والكاذي. صفوا اليوم عبد الله وحيوها، لها والله نور الفرح زادي. صفوا اليوم عبد الله وحيوها، لها والله نور الفرح زادي. هذه رغد يا الله هنوها، بنت الكرم مضين الافعالي. نعم بها ونعم بابوها، مبروك لك بنت الشهم الوافي. هذه رغد يا الله هنوها، بنت الكرم مضين الافعالي. نعم بها ونعم بابوها، مبروك لك بنت الشهم الوافي. نعم بها ونعم بابوها، مبروك لك بنت الشهم الوافي. وامها بالطيب مذكورة، واخوانها طيبهم ساسي. لعلها اليوم مسرورة، معرسها بالزين كسباني. وامها بالطيب مذكورة، واخوانها طيبهم ساسي. لعلها اليوم مسرورة، معرسها بالزين كسباني. لها.